وروحي بجعت، لازم اطلق. والله موتني، ماكو دكتورة ما وديتي شلي وماكو كل حل. ابو جوا. هلا بيك خويا، هلا بيك خويا، تفضل تفضل تفضل، تعال تفضل، هلا بيك، هلا بيك حبيبي رباوي، شرفتني اليوم، عاش من شافك. والله بخير الحمد لله وسام، مشتاقين لك والله، وانت هاي الفترة ماكو، شنو قصتك؟ والله اخويا قصة سالفتي كلش منتهية. شنو قصة اخويا؟ سولف لي، لا تضم علي، واحنا بيت واحد وعشرة وربينا سوية، اللي بقلبك احكي لي اياه، جوز اقدر اساعدك. والله اخويا مرتضى مرتي ما تخلف وتعبت كلش، ماكو دكتورة ما رحت لها، ماكو مستشفيات، ماكو مكان ما رحت له، الله شاهد. اخويا وسام، الله يأخر الجميل اللي يجعله أجمل، اصبر وريض عن نفسك واللي مقسوم يجيك. هذا الحكي ما اريد اسمعه ولا اريد اسمعه وروح.